بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الحمد لله دائما وأبدا. شلونكم حبايبي؟ شخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وسلامة يا ربي. اليوم أخذناكم ويانا بطلعة كلش حلوة، قدرنا نروح نزور الشيخ عبد القادر الجيلاني وبمناسبة مولد النبي الشريف عليه أفضل الصلاة والسلام، ونعيش وياكم الأجواء ونشارككم يوم من بدايته للنهاية. بالبداية طلعنا من البيت وبدينا مشوارنا، وصورت لكم شوية من الطريق واحنا رايحين. اليوم كانت الأجواء كلش حلوة، خصوصا لأن المناسبة إلها جو خاص، وماكو أحلى وأجمل من اليوم اللي ينولد به النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، حبيبنا وشفيعنا. الناس طالعة وفرحانة، وكل شي بهذا اليوم حلو، والأجواء كلش حلوة وتجنن. ومن وصلنا لعبد القادر الجيلاني دخلنا للمكان، شوفوا الأجواء ايش قد حلوة. أخليكم ويا المقطع. يا زوار النبي حطت خطاياكم على ستار النبي، روحي تباريكم يا زوار النبي، ريح النبي بكم هني زيارته واجب نهنيكم. بقى جسمي حليف الحزن. بصراحة أكو أماكن من ندخل إلها نحس براحة وهدوء، خصوصا من يكون المكان بيه ناس جايين للزيارة والدعاء، وكل واحد عايش لحظته بطريقته الخاصة. الله يجعلها زيارة مقبولة ويعيد علينا هاي المناسبات بالخير والفرح، ويحفظ أهلنا وأحبابنا جميعا. وبعد ما خلصنا الزيارة طلعنا وكملنا طلعتنا، قلنا بما أنه إحنا طالعين وطلعت أهل لازم نختم اليوم بشي يكون حلو، وطبعا اتجهنا للمنصور وقلنا نتعشى هناك ونكمل يومنا. وهنا طبعا بدت الحيرة المعتادة شنو نطلب، وآخر شي صفينا أن نطلب كنتاكي spicy وعادي وريزو كلاسيك. طبعا أني ما أحب الكنتاكي فطلبت ريزو. بصراحة المنظر يفتح النفس، وأني نفسي مفتوح أصلا، خصوصا بعد يوم كامل من الطلعة والمشي. بصراحة كلش تعبنا، بس كانت الأجواء كلش حلوة، وأني أحب هاي الأجواء هواية، خاصة من تكون باللمة الحلوة. حسيت اليوم مر بسرعة كلش. وهنا تقريبا خلص يومنا ورجعنا وإحنا كلش مستمتعين مبسوطين، والحمد لله على كل النعم، والحمد لله على نعمة الأهل واللمة والمحبة. وإن شاء الله استمتعتوا ويانا بهاليوم وحسيتوا نفسكم طلعتوا ويانا من خلال الفيديو. إذا عجبكم الفيديو تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، ودعمكم إلي كلش يفرحني. ومع السلامة وتصبحون على ألف خير.